السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ انا راه كنهضر معكم ودايره اللتام ملتمه. المهم انا راه كاينه عند رحيمو صاحبتي، رحمه رحمه الكبيده ديالي. المهم تعشينا، دارت واحد العشاء غزال سكينه، تبارك الله ما شاء الله. دارت لنا المبخر بالخضره وال vermicelle والدجاج، هذاك الشيء مشرمل على حقه وطريقه. نسيت ما صورتش معكم صراحه، مع طلعت عيانه، راكم عارفين l'en panne اللي كنا طحنا فيه وطلعت بالليل. ايوا دابا مسكينه كيسحاب ليا غنجيو نتحطوا الناس، لقيتها دايرة عجنه ديال الملاوي. شوفوا تبارك الله، ها هي عجناتو وها هي دابا كطرح فيه مسكينه. ها الصحة والراحه. شتي ديما محنة مسكينه، ديما محنة راسك. شو الموشه؟ شو فين مشيتي؟ الله. ايوا مسكينه دابا غطيبو في هذا الليل. محنة راسك رحمه. لا، بالصحة والراحة، محنتي راسي بصح. تمارة عليك اصاحبتي، دابا 11. كنبو تمارة. والله الا 11 ديال الليل دابا. دابا وانا ساليتو. معانا مسكينه. ايوا متنا بالضحك البنات، راه عندها واحد الهضور كنبقاو نتفكروا داكشي، نبقاو موتها بالضحك. صباح الخير يا البنات، صباح النور. شوفوا على شميشه، تبارك الله شميشه كاينه. شوفوا تبارك الله هاد النبح كيرجع من مصلحاتو رحمه. ها لا عقلتو عليه في الفيديوهات الاخرين كان كله محفر. شو تبارك الله صلحاتو ما شاء الله. وهنايا غطلع السور حتى لهنا، حتى النص، حتى هاد البلاصة هادي غطلعها هكا النص. هنايا يلا فطرنا، انا جيت درت لهم زيارة خفيفة، تعشيت معاهم فطرت معاهم ونقول لهم bye bye. شتي هاد البلاصة هنايا غيطلعوها، شتي فين كاين الحد ديال هاد البودره هادي، هادشي كامل غيطلع. هاد النبح عندك رحمه دابا ديال العيد وديال الافراح والمناسبات، رجع مخير وعالي دابا، ولا عالي. كنا كنهبطوا والله الا كنا كنهبطوا. ايوا ما شاء الله نتلاقاو عما قريب. ان شاء الله. ولا نتلاقاو في العيد الكبير. ان شاء الله. اش بان لكم نتلاقاو دابا شوية ولا اختاروا، عندكم اختيارين. خصنا شي تلو. ما خاصكمش حتى العيد، قبل العيد. ما سخوش. ما سمع احمد كيسخن في الطوموبيل عن. ايوا مسخينه بهاد الاجواء تبارك الله، زينة هاد الاجواء، الجبال والشميشه، حرارة. يلا خليكم معايا. ايوا يا البنات احنا غاديين بسلامه، يا سلامه بسلامه. مسخينه يا لاله، مسخينه بالجمعيه. وكان غندير لك في عرسك غنبقى نغني لك تنبكي ماماك، كما عطاش الفرصة فين تبكي. ان شاء الله تسناو ان شاء الله الفرح ديال سكينة ان شاء الله بحول الله عما قريب. نشارك معكم التحضيرات والتجهيزات ياك. ولكن ما عرفتي ملي غيقرب العرس ديالك غندير لهم فيديو خاص، غنقول لهم شوفوا ممنوع التصوير، هي جمعوا ريوسكم، حتى حد ما يتصور ليا مع اختي ناري. والله هاد الشجرة مازال غتحيدوها باش نبقى ندخل بالطوموبيل. غتحيدوها على قبلي هادشي كامل معزة. ها كنتي رخيصة عندنا. اييه سمعوا غيحيدوا شجرة ديال الزيتون على قدها باش انا نبقى ندخل الطوموبيل حتى باب الدار. شكون اللي داير معاك هادشي؟ شكون يشخا؟ شكون اللي يسخى بشجرة الزيتون يحيدها؟ انا ما سخى بيها. رحمه غتسخى بها وتحيدها. الله هنا. امين. شوفوا تبارك الله الطبيعة ما شاء الله، شوف الدنيا خضراء وشحال زوينة، ما تسخاوش تنزلوا من هنا، كتحسوا بواحد ال calme واحد الهدوء يا سلام. شوفوا الدنيا كي خضراء ما شاء الله. شوف منين نزلنا من الجبل وحنا تبارك الله جايين غير في الخضوريه. شوفوا تبارك الله الطبيعة كيفاش دايرة، حتى على الطريق كلشي خضر تبارك الله. شوفوا على منظر هنايا، شوفوا سبحان الله بحال هذاك الشيء مرسوم، غير الطبيعة ديال الله. بقى هكا يشد لكم لقطات من الطبيعة. بزاف ديال الناس موحشين هادشي، على حفر الله. كلشي زوين الا الحفاري. ملي كتجيك شي secousse على غفلة وطيحي فيها كاين يلاه حارت. شو تبارك الله. ايوا دابا حنايا راه قربنا ان شاء الله لفاس، ياك احمد؟ مازال. قربنا البنات الدخلة ديال فاس. شوفوا تبارك الله هنا الجبال عاوتاني في شكال هنايا بويض. علاش؟ لان هنا كاينه الملحة البنات بزاف، نسيت ما خديتهاش. انا كتعجبني الملحة ديال هاد المنطقة هادي، كتنقص شوية ولكن نسيت ما خديتهاش وللاسف. غنشوف ناخذها من فاس. الملحة ديالهم رقيقه وبنينه ديال هاد، سبحان الله العظيم. ملي كتكون كثيرة كتكون في هذوك الجبال، كتبان لكم الملحة في هذوك الجناب بيضاء بحال الشكل ديال الثلج. نتوما دابا اللي ما يعرفهاش يسحبها ثلج، ولكن هي راه كتكون سبحان الله العظيم غير ملحة. هاد المنطقة هذه كاملة حتى ما عرفت واحد البلاصة ما عرفتش كيقولوا لها، كلها كتكون ملحة. صافي ما بقى لينا والو، ان شاء الله ندخلوا لفاس. ايوا صافي ان شاء الله نعاودو عاوتاني نشدو l'autoroute باش نكملو طريقنا. المهم حاولت نشد لكم الطريق شوية، عرفتي الطبيعة ما شاء الله شحال زوينة البنات. راه ما سخيتش وحق الله، ما كرهتش نصور لكم الطريق كاملة بهذوك الهضاب وهذوك الجبال وهذوك الخضوره، تبارك الله ما شاء الله. والله خاصني ندير شي فيديو غير على الطبيعة وتصوروا، كنسى ما كنصورش انا راسي في الطبيعة، هذا هو المشكل والله القسم. يعني كنبقى نصور وكنسى راسي ما كنصورش انا راسي نهائيا. كيعجبوني انا هاد المناظر نصور فيهم. ايوا ولكن معليش، مرة اخرى عاوتاني ان شاء الله. لا يعبر فؤاد. قلت الكاميرا. تبان. السبع تيخلع. ها هو السبع، هذا هو السبع، هذا هو سبعي سبعي. احنا نزلنا في فاس هنايا نتمشاو، عندنا واحد الغرض خاصنا نقضيو، غنشدو طاكسي لان نزلنا الطوموبيل المدينة القديمة كارثة عظمى. حطينا عند ال gardien صافي غنشدو طاكسي صغيرة حمراء، حتى هنا عندهم طاكسيات حمرين. هانتوما شوف، غنشدو طاكسي ان شاء الله ونزلو المدينة الرصيف نقضيو واحد الغرض. ايوا هانتوما معايا كنشارك معكم هذاك الشيء بالتفاصيل. شوف الطاكسي خاوية واقيلا احمد عامرة. يلا كاين البرد. هنايا الشجر بحال ديال افران. الصراحة افران قريبه ما كنمشيوش ليها، كيكونش الوقت، ديما حنا جايين مزروبين. ايوا معليش نعوضوها المرة الجاية. حنا نزلنا الرصيف قربنا، نزلنا في طاكسي احسن لينا لان هنا ممنوع الواحد يوقف في الطوموبيل، خاصك تنزلها الفوق الطوموبيل وتضرب خطه ديال الطريق على رجليك. هذاك الشيء علاش انا نزلناها عند ال gardien وكنا ندخلوا على رجلينا. الدنيا عامرة. دخلنا هنايا المدينة القديمة، دخلنا جلسنا في واحد المحلابه، خدينا كعيبه ديال الغزال، كعيبه بجوج لاف كنا خدامين فاي. ايوا هكايا ناخدو الباروك ديال فاس. محلابه زوينة هنايا صراحة، اول مرة كنجلس فيها. لا شي projet ديالك وصافي، يكون ديالك تفتح لنا. حنا دابا جينا الزنقة ديال الصفارين ندورو فيها شوية. كاينه في الزنقة ديال الشراطين، دابا في الزنقة ديال الصفارين ناخذ لكم شوية شوية نشوف البرارد. البرارد لا قلت الله اكبر. ها هي الزنيقه، صوروا شوية. كديروا الزنقة عين مقب. كيكون خاصنا هنايا ناخذ تريد ديال الرخيصة. محال واقيلا يقدر لك شوية. شوفوا تبارك الله كيف كيصايبوها في هاد، هاي هنا كيف كيديروها تبارك الله. انا غنفيس الدجاج البلدي بالرخيصه. غنتسنى السيدة تطلع هادي هنايا بما نقط لينا القناريه. السيدة اخرى بما نقط ليا هذيك القناريه واقفة هنايا. شوفوا تبارك الله هاد المحل فيه بريوات، فيه كذا، فيه كلشي. هانتوما شوفوا كي غدير ليها. شوفوا تبارك الله ما كاين لا مقلة لا والو. هادي دايرة بحال هذيك القدرة. آه. تبارك الله كتلبسها. وقفت هنايا ناخذ شوية ديال الجبن، كلوزر دابا ولكن ناخذ كويس ديال دير اللبن. هذيك وزلي هذيك. عندهم اللبن رائع والجبن شي حاجة زوينه، كيبيع الزبدة وكل شيء. كنتسنى السيدة تكمل ليا التقيه ديال القناريه زوينة هذه. احمد شنو سميتها؟ قرنينه. قرنينه، خديت واحد الميكه ديال القرنينه فيها الفيتامين، زوينة هذه كيعاودوا عليها. انا رجعت معكم البنات. المهم راه دخلت دابا بشي 3 السوايع. المهم صورت واحد الفيديو ديال السلعة خاص، يعني اللي غنزلو نهار الاثنين ان شاء الله، غتشوفوه فيه الاثمنه وفيه كل شيء، و déjà غتكونوا شفتوه، يعني هذا راه ما يتحط حتى الثلاث ولا الاربعة. المهم انا جيت نشارك معكم الدواقه اللي عطاتني رحمه صاحبتي، الله يعطيها صحيحتها، وداك الشيء اللي شريت من فاس اللي تقديت غنشارك معكم كل شيء، واخا داك الشيء بسيط، ولكن الواحد ملي كيكبر بك راه هذيك هي كل شيء. ما نقول لها الله يعطيها صحيحتها والله يبعد عليها شر الخلق، والله يبعد عليها شر الخلق. وهذيك السيدة الله يعمرها دار، وكنتمنى الناس يخليوها في التيقار. هذا message، كنتمنى الناس يعطيوها التيساع ويخليوها في التيقار. المهم مسكينه البارح بالليل ناضت عجنت ليا المسمن. شوفوا تبارك الله الطرو. انا déjà كنت دايرة commande على هذا الشيء اللي غنشارك معكم، déjà كنت دايرة عليه commande، ولكن ملي مشيت عندها لقيتها عجنات مسكينه، عجنه بالليل وخلاتها كترخف، وبقينا سهرانين عليها حتى لشي 1:30 ولا 2، وهي مسكينه كطيب ليا في المسمن. حتى هي المسمن ديالها رائع، يعني زوين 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 بزاف، مطيباه غير بزيت العود تبارك الله. شوفوا شحال طيبات لي ديال المسمن العرارم، ولقيتها هنا موجده ليا فليو، موجده ليا الزعتر. ها انتم شوفوا الزعتر ديال الجبال كي داير، شوفوا تبارك الله فليو كي داير. لقيتها منقيه ليا الخرشف وسالقاها موجداها، عطاتها ليا حتى هي في بلاستيكه. ايوا الله يعطيها الخير والله يعطيها صحيحتها. ايوا صافي البنات. المهم هنايا هادشي كوموندات كنت كومونديتهم من عند واحد السيدة سميتها نزهه، تحية ليها، خدامه مع ولد لوستي في واحد المحل كيديروا هادشي ديال الطياب، محلابه فيها كلشي، فيها طياب، فيها مسمن، علاش اي حاجة كتخطر لكم على البال دايرينها. راه كاينه في فاس، في عين السمن، في الدخلة ديال فاس. صافي هنايا دارت ليا مسمنات بهذاك التخت ديال الخليع كيولي اكريش. درت هنايا الصراحة مع دقتو عندها عجبني بزاف. وهنايا مليويات صايبتهم ليا، وقالت لي غنعجن لك حتى الملوي ولا المسمن ديال اللوز معمر، وقيلا نسات ولا ما نعرف. المهم دابا عاد غندوز نهضر معاها. هنا دارت ليا les fonds ديال les quiches زوينين، عرفتي عندها واعرين، ولكن dommage تهرسوا لي شي حبات ملي كنت جاية مع الطوموبيل كانت ستوكي بالسلعه. وهنايا خدمت ليا مسكينه بيتزات تدري ليا ديال un personne، الصراحة عندها داكشي زوين ونقيقي ومن داكشي الرفيع ما نقولش لكم. ايوا غتشوفوني خديت هاد المسمن ديال الرفيسه كيف كتشوفوا زوين، عجبني الطريقة باش كيطيبوه، هذاك الشيء علاش انا خديته. ان شاء الله ملي غنبغي ندير الرفيسه راه ضروري غندخلو الفران ولا غنبخرو هكا باش يزيد يكمل في الطياب ديالو. خديت بالحق هنا غير كيلو، كيلو ب 20 درهم، وهاد ال commande هادي طاحت عليا 150 درهم. هاد ال commande راه خلصتها، يعني طاحت عليا 150 درهم. فيها البيتزا، فيها les fonds les quiches، فيها هاد اكريج بهاد المسمنات، وفيها هاد المليويات هادو. صافي هنايا خديت الدواقه، ضروري من الدواقه حلوة فاس. الا دخلتي للمدينة القديمة وما خديتيش هاد الحلوة ديال فاس راك ما خديتي والو. المهم هنايا خديت هنايا لصحاباتي، وخديت الماما، وخديت لخالتي، وهنايا لصحاباتي ضروري ما ندوقهم، ضروري ما ندي لهم الدواقه ديالهم. مهم يقبلوا عليا وصافي. هنايا خديت انا شوية هنايا في هاد الميكه، راه كلاو منها الدراري، راه ما خلاو حتى شي حاجة، كلاو منها طاروا بها. ايوا اش غنشارك معكم؟ هنايا خديت الجبن البلدي حتى هو غندوز غنديرو في طويصه، حتى هو زوين بزاف هاد الجبن البلدي، دقتو عدو وشربت عدو اللبن، عدو شي حاجة زوينة. وهنايا خديت القرنينه، الصراحة اول مرة انا غناكلها، اول مرة غندوقها. غالية البنات، كتباع ب 20 درهم هاد البلاستيك، هاد القياس هذا كيقولوا لها القرنينه. المهم زوينة وفيها الفوائد كثيرة قالوا لي. صافي وخديت هنايا القناريه او الخرشف، هاك شوني كنت واقفة على السيدة مسكينه حتى نقاتو ليا، الله يعطيها صحتها. عرفتي راه ما نقولش لكم هاد الخرشف كيدير كيذوب في الفم، كيذوب في الفم. وخديت الباروك ديال الفول اللي كيفوروا، الفول ديال سيدي حرازم، لان تمايا المنطقة باقي ما عندهمش الفول واجد وداك الشيء. هذا الفول ديال السقوي هذا، وهذا الفول ديال كيقولوا ليه المبغوج، ما عرفتش كيقولوا ليه هما تما في فواسه. المهم حنايا كنقولوا ليه هذا يعني كيليق للتبخار. هذا الرقيوق كيكون فتي كيتبخر بالجلوف ديالو. خديت هنايا 2 كيلو 8 دراهم الكيلو، هذا ديال سيدي حرازم زوين بزاف. ايوا صافي البنات، هذا هو الفيديو ديال اليوم. عرفتي عيت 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 وليت كندخل ونخرج وهذا. المهم نتمنى هذا الفيديو تقبلوا عليه، نتمنى ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي، ونتمنى تدخلوا تقداو من عند ختكم كريمة، راه عندها كلشي bio. مرحبا بكم، نخليكم نمره التليفون، انستغرام، تيك توك، وان شاء الله غندير page في الفيسبوك officiel ان شاء الله. نجم الدين ولا يخدم لي هادشي ما شاء الله عليه، كيعرف لهادشي هذا، بدا كيتعلم بشوية بشوية. الله يحفظ لي ولدي ويحفظ لكم وليداتكم اجمعين. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.